كل المحللين الأجانب للتحكيم عندما قالوا رأيهم في أي لعبة جدلية تخص الأهلي كان رأيهم في صالح الأهلي تماما، على عكس المحللين المصريين. وهذا الأمر ليس غريبا، لأن المحللين المصريين عندما كانوا في الملعب ويعملون بالتحكيم ارتكبوا كوارثهم بنفس منطق تحليلهم الحالي وتاريخهم الأسود عندما كانوا حكاما يشهد عليهم. فماذا ننتظر منهم؟ من الآخر، منظومة التحكيم في مصر تحتاج إلى خبير أجنبي يفهم أصول التحكيم التي لا يعرفها الحكام المصريون، وسيحتاج حتما إلى أن ينسف هذه المنظومة الفاشلة تماما. في مباراة الأهلي والاتحاد، كل الحكام الأجانب أكدوا عدم وجود ركلة جزاء لصالح نادي الاتحاد في لعبة لمسة اليد على اللاعب المغربي يحيى عطية الله. الحكم السوري جمال الشريف، والحكم الأرجنتيني هوراسيو إليزوندو، والحكم الإنجليزي مارك هالسي، كلهم أكدوا أن الأهلي هو من تعرض لظلم تحكيمي في هذه المباراة، له ركلة جزاء صحيحة لم تحتسب لصالح أكرم توفيق في الدقيقة 54. وهناك أيضا حالتي طرد لم يتم احتسابهما ضد لاعب الاتحاد، الأولى على حارس المرمى المهدي سليمان وقت ركلة الجزاء الثانية، لأنه كرر نفس الحركة التي نال على إثرها بطاقة صفراء أثناء ركلة الجزاء الأولى، حينما قام بإبعاد الكرة قبل التسديد وتعطيل اللعب، بالتالي كان يستحق الإنذار الثاني والطرد. أما حالة الطرد الثانية فكانت ضد لاعب الاتحاد مروان داود، الذي ارتكب 3 مخالفات ب3 ركلات جزاء احتسبت منهم 2، وكان يستحق الإنذار الثاني أيضا في لعبة ركلة الجزاء التي لم تحتسب لأكرم توفيق، أي أن الخطأ التحكيمي هنا مزدوج. من الآخر، على إدارة الأهلي أن تتحمل مسؤولياتها وأن تكون في قمة تركيزها لألاعيب التحكيم ولجنة الحكام وفضائح احتواء الزمالك. لو عدنا للوراء سنجد أن الأهلي خسر بطولتي الدوري في عامي 2021 و2022 بسبب أخطاء الحكام ضد الأهلي. فبالورقة والقلم والأرقام والحالات، شهد هذان الموسمان أخطاء تحكيمية كارثية كلها كانت ضد الأهلي ولصالح الزمالك، ومع ضغط المباريات لم يتحمل الفريق هذه الأخطاء وبدأ في فقدان النقاط حتى ضاع الدوري. لذلك لا مجال في هذا الموسم أن يتكرر هذا الاحتواء وهذا الضلال التحكيمي. ومبدئيا فعلى الأقل يجب أن تتمسك إدارة الأهلي بمطلب رئيس لجنة حكام أجنبي، فربما ينصلح الحال أو على الأقل يقل معدل احتواء الزمالك، وإن كنت أشك في ذلك، لأن مسألة مجاملة الحكام للزمالك تبدو وكأنها أصبحت عادة أدمنها الحكام برعاية رئيس اللجنة أيا كان اسمه. ففي النهاية هم من يمسكون بخيوط اللعبة ويمكنهم التصرف في الملعب على حسب رغبتهم التي اعتادوا عليها، وهي احتواء الزمالك ومجاملته بكل الطرق.